السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. انت دابا مونتيفيديو كتبان لينا من السطح ديال العمارة 22 طابق. مونتيفيديو كاملة غتبان لينا، نشوف كاملة. هذا ال réseau ديالهم Antel، وهذا la Movistar. وشوف الشوارع كيفاش دايرة من الفوق، مصففه مرممه بحال الشكل ديال باري. هنا الاشجار فين ما مشيتي ما كيتقطعوش. هاد الجانب، هاد le côté هنا فين كاين المطار. المطار هذا هو الاتجاه ديالو كاراسكو، وهاد الاتجاه هذا جيت la Ciudad Vieja. الاتجاه هذا جيت la Ciudad Vieja، جيت la Ciudad Vieja. هنايا من فوق هاد العمارة 22 étage. هنايا راه كتبان لينا المرسى، هذيك هي المرسى ديالهم. هذا الشارع ديال 18 de Julio، هي راه ما كبيراش بزاف. و Barrio de los Judíos بقى لهيها، و El Cerro واحد جوج عمارات كيبانو لي راه كيتم غاديين دايزين على القنطرة تما باش كيمشيو. El Cerro هو ارخص حي، وهذيك la Independencia، Independencia غتبان لينا دابا. Independencia ها هي Independencia كتبان من هنايا، من وراها Ciudad Vieja. هذا ديال 18 de Julio اللي هي ال Barrio de los Judíos. المرسى راه هنايا، هنايا الطريق ديال المطار، هنايا المطار الدولي ديال مونتيفيديو جا القدام. هنايا هنايا جيت اش يقولوا ليه، مونتيفيديو كتبان كاملة مونتيفيديو. هنايا المرسى، المرسى راه اتجاه ديالها الشا يا ربي. المطار المرسى الاتجاه ديال l'aéropuerto ديال كاراسكو. هنايا البحر ديال بوسيتوس، البحر ديال بوسيتوس ومالفين، كلشي ما كيبان. البحر ديال بوسيتوس ومالفين شي، ها هو البحر ديال بوسيتوس ومالفين كيبان شي. هنايا كالينوس، مالدونادو، هادو هما اهم الشوارع. الدنيا كلها كتبان من هنايا. مونتيفيديو عاصمة الاوروغواي. هنايا الدنيا زوينة ناضية. هنايا البحر ديالهم، هنايا هذاك هو بوسيتوس داك البحر. السلام عليكم، مونتيفيديو عاصمة اوروغواي.